لدارنا مع انسانه تحب تعرف واش كاين. هذا الهم اللي ابتلينا به. من حسن اسلام المرء تركه ما لا يعنيه. واش دخلك انت؟ واش دخلك؟ راح شرى الفلفل ولا شرى الطماطم ولا شرى الفاكهه، انت واش بحر لك فيها؟ يا ودي راني نقول لكم، والانسان باغي يفرغ قلبه. يا ودي كاين الناس والعياذ بالله، تبت يدا ابي لهب وتب، ما اغنى عنه ماله وما كسب. يا ودي الظفر الظفر واللحم يحبوا يعرفوا واش كاين، ولما يعرف ما يخليش ليه، لازم ارواح، راه عندي الطالع، راه السيانان هنا، ارواح نعطيك الطالع، ارواح. علاش؟ علاش عليك؟ وراح تلاقي ربي تقول له ما قلتش، وراح تلاقي ربي تقول له ما هدرتش، وراح تلاقي ربي وتقول لا انا خاطيني. لا ابدا، معاذ الله. وربما كان لك في الدنيا من يدافع عنك يقول لا لا خاطئ خاطئ. طيب ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة؟ شكون هذا اللي ينجم يقول ربي يا ربي لا هذا خليه خليه، لا خليه خليه هذا؟ لا حول ولا قوة إلا بالله.